بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النجم والشجر يسجدان والسماء بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. आपके सामने इंशाअल्लाह कारी अब्दुर्रहमान सलेस की आवाज में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. شيخ ماهر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم